منورني اكيد. وطلب قصيدة انا احبها شخصيا، طلع هو يحبها وانا هم احبها. اقول دورني علي الكون تلقاني، انا ياها على باب الطيبة ذلاني. الله. انا منين اجاني الكبر؟ ربع صغار. شنو هذا الصفار دارس خصاني؟ الله. انا بروحي طفله، ايش جاب هذا الشيء؟ وبعدنا تزعل من جفوف خواني. نعم. وبعدنا لهالسحن احكي له لعبات، اذب الطوبه فوق سطوح جيراني. الله. اريد انا عمري، اريد ارجع لعمري الفات، اريد احساسي ذاك وذاك وجداني. الله. اريد ارجع مثل ما كنت نجمه بليل، موتني الضوء واثر على الواني. الله. مرت كم سنة. مرت كم سنة وبعدك براس الدك. وين؟ يا بارد مدري ليش سوالفك تحرق.